هوبا. علي علي قوم قوم قوم، شوف في ولد بالحديقة برا. علي قوم، في شو بدك أسمر؟ عم بقلك في ولد صغير بالحديقة برا. في ولد برا؟ انت عم تكذب. شو هي حكاية؟ طيب قوم شوف إذا كنت عم بكذب. شش، تعال تعال. عم تكذب علي مو هيك؟ عم بقلك شفت وحدة ومعها ولد، شكلها بخوف، لابسة شال أحمر طويل كتير، بطير لوحده مثل الساحرة يلي حكالنا عنها الأستاذ هداك اليوم. حطت الولد على الأرض وطلعت علي. كيف؟ فتحت عيونها هيك. ها؟ ها؟ صدقتني؟ كيف بدنا ناخده؟ ساك معي. شبه؟ ليش عم يبكي؟ بجوز بردان. شو عرفك؟ بركي خايف. انت لقيت الولد، يلا احمله. إذا سمعك مصطفى بيعصب كثير. مو لازم نخبر المديرة عنه؟ روح انت. شفت كيف سكت بحضني؟ لا عاد تبكي. كتير حلو ما؟ شوف شو هذا، حاطين على رقبته سمسار. اتركه هلا بيرجع بيبكي. انت مو كنت رح تخبر المديرة؟ أنا لقيتك وأنت صرت إلي.